مساك الله بالخير ابو الجوري. يا هلا وليد، الله يمسيك بالنور. الله يعطيك العافية. الله يعافيك. نبي وش قلت بالاسرد؟ والله قلت يا طويل العمر يا ابو صقر خدرنا كاسة الشاي. يا سلام. وردف لنا عقب البياله بياله. يا سلام. لو كان مشروبه ما يقطع لي ضماي كيف اللي ضاقت علي. لا عناله لا عكرت جوي سوادي في دنياي والراس هاجوس القصيد. استواله ميلت مسباحي وعدلت مركاي واخذت من سمع الجليس استقاله. يا سلام. أبندب اللي سايقه ما يبي راي لو ما يباري زوله الا ظلاله اسرد حدب ما يركبه ما يملكه كل قناي ولا يركبه من راتبه راس ماله. يا سلام. ما بدل مساعد ولا قصر الياي ما له اسبوع مطلعينه وكالة اللي اعطيته خط وقفه سراي كفاية مراهق سمع له رزاله. يا سلام. ابى تلاحق فيه شفي ومشهاي واللي اعترض مزن من الغرب نشاي يفرح بهالمصلاح لاقبل خياله عود تحميل على فرايح جاي كانه اللي شافه يودع شواله. يا سلام. ابى تلاحق فيه شفي ومشهاي قبل العمر يمضي ويدني زواله وابي رفيقني ومخليه يمناي اخر ما يطري في خياله رياله. سلامتك. صح الله لسانك، والله يرزقك ان شاء الله. اللهم امين.